إذا السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة مرافق على الفيسبوك وكذا اليوتيوب في نوفيل فيديو. الفيديو تاع اليوم طبعا متعلقة بإيدرنا. الور البارح كنت في إيدرنا أنايا، ديركم نعت لكم لو بون 1 لو بون 2 شويه من الغابه اللي تدي للبون 2 مالغري الحاجه هذه سي إليغال مي كومام درتها. الور اليوم حنكسبليك لكم ابي بري واش هما الصوالح اللي لازم ديروهم واش هما الصوالح اللي لازم ما ديروهمش، اي سورتو لازم تعملوا في حسابكم باللي المنطقه هذيك راهي تعتبر منطقه حدوديه، يعني ممنوعه جينيرالمون على لي توريست وممنوعه سورتو على لي الجيريان لي تونيزيان لي ماروكان، لانه تركيا شهدت الكثير من عمليات الهجره الغير شرعيه من قبل مختلف الجنسيات، يعني سورتو الجزائريين المغاربه وكذا التونسيين، وطبعا ما ننساوش السوريين والفلسطينيين. هذوكم سي ان كا اكسبسيونيل بحكم انهم البلدان تاعهم راهي في حاله حرب، يعني تواتيهم هذوكم يحرقوا ويريسكيو بحياتهم، لانهم اصلا حياتهم تما راهي اون ريسك، يعني قادرين يموتوا في اي لحظه. بالنسبه للجزائريين المغاربه والتوانسه لو كا رانا نعرفوه الكل، لانه انا واحد من الناس كرهت من الجيري، كرهت مش من الجيري كدوله، مش من الجيري كوطن، لكن بوكو بليس من الشعب اللي راه ما راهوش متفهم، ما راهوش يقدر الامكانيات وكذا القدرات اللي قاعد نوفرها انايا والمعلومات اللي قاعد نقدمها انايا طبعا بالمجان. دونك او برانسيب نديماريو مع الفيديو تاع اليوم ونخليكم بعد الفاصل هذايا. اذا نديماريو مع الفيديو تاعنا ونبدا لكم في المعلومات حول جينيرالمون المنطقه الحدوديه اللي هي إيدرنا اللي كنت فيها البارح، اللي بالمناسبه تقدروا تدخلوا للفيديو اللي تلقاوه اسفل الفيديو هذايا، طبعا الرابط تاعو اللي تلقاو فيه اللي تلقاو فيه المشيه تاعي كيما مشيت في البون الاول كيما مشيت في البون الثاني. طبعا هذوما كل يساعدوكم باش تعرفوا ابي بري البلاصه قبل ما تونجاجيو فيها. دونك المعلومه الاولى لازم تعلموا باللي في اتونسيون ديروا معاكم لي باسبور تاعكم، لانه كون تروح سون باسبور يحكموك لا بوليس تما اوتوماتيكمون. اي انسان يدخل إيدرنا راح يعدي على التفتيش. كاين نقطه جد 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 مهمه. واش هي النقطه هذه؟ النقطه هذه هي انه كي تركب انت في البوس لإيدرنا اعمل في حسابك باللي قبل ما تدخل إيدرنا راح يحبس البيس هذاك، والجندارم راح يديو لي باسبور لي بيس ايدونتيتي تاع تو الموند. نعم تاع تو الموند، يعني الناس اللي يقول لكم لا بوليس عم يدخلوا لو بيس ويخزروا بك بعينيهم ويخيروا الانسان يفتشوه، ما كانش من هالطريقه. درك ولات انه يدي لي باسبور لي دوكيمون تاع كاع الراكبين في البيس هذاك اللي داخل إيدرنا. معلومه جد مهمه تعرفوها باللي لي تيكي جينيرالمون تنجموا تروحوا لاكار تاع اوتوغار، جينيرالمون في اوتوغار تشريو لو تيكي تاعكم 60 تيلي، معناها 60 تركيش ليره. جينيرالمون هنايا لي زالجيريان راهم والتونيزيان ولي ماروكان راهم محروقين. كيف محروقين باللي ساكادو، محروقين باللي كاسكيت، ومحروقين سيرتو باللبسه تاعهم تاع التي ان هذيك والصوالح هذيك. دونك حاولوا تلبسوا نورمال، ايفيتيو تلبسوا كاسكيطه، واللحيه تاعكم نورمال خليوها، لانه اتراك معروفين انهم يخليوا اللحيه تاعهم يعني عاده وتقليد هدايا في تركيا. هذه نقاط مهمه جدا لازم تتولهوا لها. نقطه اخرى كي توصل لإيدرنا نتايا هز معاك الباسبور تاعك، لكن اعمل في حسابك لازم عليك تلقى انسان يرجع لك الباسبور تاعك لاسطنبول باش مالك يرجعوه لك ويلقاو طريقه يوصلوه لك لاوروبا. كي توصل نتايا للبون ثاني وتبدا تدخل في الطريق هذيك لازم تكون سون باسبور. دونك لازم عليكم ثاني تعلموا حاجه، انكم ايفيتيو تباتوا في لي زوتيل المشبوهين، مش عجل ان اوتيل تاع 8 اورو 5 اورو والا 10 اورو تروح تسكي بحياتك انت، لانه لي زوتيل هذوكم رخاص راهم معروفين انهم الحراقه كاع يروحوا لهم، بحكم انه الحراقه يحبوا يقتصدوا في الصور تاعهم، ولا اغلبيه تاعهم شباب، يعني الصور هذيك باش لموها تعبوا عليها والا شقاو باش لموها وطولوا. دونك يحاولوا انهم ما يفسدوهاش ويخيروا ارخص اوتيل. ديما الحراق ديما يخزر لك مع لو بري قبل ما يخزر لك مع الكاليتي والا يخزر لك مع حاجه اخرى. دونك اعمل في حسابك نتايا لوتيل، خير اوتيل مليح، خير اوتيل تاع 17 اورو تاع 20 اورو لا نوي، ريزيرفي فيه الليله هذيك، روح بات فيها ويوم غدوه الصباح اخرج بكري، روح شوف لا زون ومن بعديك اضرب الشباك تاعك على روحك. بصح حط في بالكم حاجه باللي احسن وقت اللي تولهت له انايا تاع ضرب الشباك وشي هو انك تروح بالسبت للسبت، هو ويكاند، يعني الدعوه راها فارغه
فارغه كاريمون، معناها تقدر تمشي وما تخافش لا بوليس ناقصين الوقت هذاك بالسبت. خير 9 ل 10 الصباح هذيك وروح اقطع طريقك كي توصل جهه الكرياج، شوف بلاصه تخبى فيها حتى يطيح الليل. جينيرالمون الوقت المناسب انك تضرب فيه الكرياج يتراوح من بين الوحده الصباح حتى الساعتين الصباح. دونك هذو هما المعلومات اللي تعرفوهم، واحد ما يغلطكم فيهم، لانه المعلومات هذه راني مثبت عليها بيان، وما نقدرش نقول لكم كيفاه ثبت عليها بيان، لكن ثبت عليها بيان لاني كون نقول لكم كيفاه ثبت عليها بيان رايح انايا نتعرض من بعديك لمساءلات قانونيه. طبعا بالنسبه للماتريال جينيرالمون تاع الحرقه، حاول ما تدقلش عليك الساكادو تاعك، ادي الماتريال اللي تحتاجه، سورتو ادي معاك لي باغ دو شوكولا. وعلاش تدي معاك لي باغ دو شوكولا؟ باسكو لي باغ دو شوكولا فيهم بزاف لي كالوري. الكور تاعنا كي نمشيو حنايا والا نجري والا نديرو اني فور راح يحرق لي كالوري. لي كالوري هذوك يفضونا نحسوا حنايا بالارهاق نوعا ما. الاستوما تاعك راح تبقى جيعانه، حاجات اوتوماتيكمون راح تبقى نتايا تحس بالجوع هذاك، لكن اعمل في حسابك تقدر تمشي، اصبر بركه. الناس اللي تحب تضرب الشباك هذوك نقول لكم اديو معاكم ابره وخيط، اديو معاكم ثاني امبليتريك، اديو معاكم الساكوشاش تاعكم، صيف ولا شتاء راح تلقاو برد في الليل، اديو معاكم الساكوشاش تاعكم. والمشيه طبعا في الغابه تكون غير في الليل، ايفيتيو تمشيو في لي زون محروقين. كي تضربوا الشباك تاعكم ما تدخلوا لي ني نيو فيزا ني اوريشتيادا ني الكسندروبولي ني حتشي، روحوا ديريكتومون غابه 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 غابه. كي تطمنوا على روحكم باللي ديباسيتو على الاقل 60 70 كيلومتر الحدود لتما، حاولوا واحد فيكم ولا زوج فيكم يدخلوا ديريكتومون لا فيل كاش ما تشريو طبعا حاجه تاكلوها اذا خصتكم. هذوما معلومات راها جد قيمه، والمعلومات هذه كنت قادر نمدها لكم قبل انايا، لكن كي جيت هنايا لتركيا وكنت البارح في ايدرنا ثبت عليها بالبيان، وهكذا نضمن انا باللي نتوما المعلومات توصلكم صحيحه ما توصلكمش غلطه. كيما لي يوتيوبر الاخرين بلا ما نسميهم انايا راهم يجريو على لي في، راهم يبارطاجيو لي فيديو تاعهم اونيكمون سور يوتيوب هكذا باش يربحوا الصوارد من لاشين تاع يوتيوب. يعني انا راني بارطاجي لكم دو فيرسيون في اليوتيوب سون بوبليسيتي اي فيرسيون سور فيسبوك كيف سون بوبليسيتي. ما رانيش باغي نربح صوارد كاريمون من الحاجه هذه. اذا جينيرالمون الناس اللي تحب تضرب الشباك نقول لهم احسن وقت يكذب اللي يقول لكم راهو في الصيف، لانه الصيف تاع الناس اللي ما يحبوش يبردوا ما يحبوش يتعبوا بزاف، لكن فيه العسه بزاف. دونك احسن وقت بالنسبه لي انا سي جانفيي فيفريي مارس، وقت البرد. حاولوا تلبسوا بيان، حاولوا ديو معاكم كيما قلت لكم لي ساكوشاش تاعكم، وسيرتو ديو معاكم الخبز السوري هذاك، ديو معاكم لي باغ دو شوكولا، ديو معاكم الماء تاعكم باسكو سا سي اسونسيال. كاينه حاجه اخرى لازم عليكم ما تنساوهاش، ديو معاكم لي لانجات باش كي ديروا نتوما تروحوا تقضيو الحاجه تاعكم عفوا والا معذره الناس يشوفوا تقضيو الحاجه تاعكم كيما نقولوا حنايا في التواليت. حاولوا تغسلوا راحكم وادمسوا راحكم بلي لانجات هكذا تيكونوميزيو او ماكسيموم الماء. اللبسه البسوا معاكم فوق بعضها اللبسه، وعملوا في حسابكم ما تبدلوش اللبسه تاعكم كاريمون حتى تطمنوا على راحكم باللي راكم وصلتوا البر الامان. اذا هادو هما المعلومات اللي كاينين حول ايدرنا وضربه الشباك. كش ما يكون انايا اي معلومات اخرى راح نقدمها لكم طبعا في الفيديو تاعي. ما تنساوش ديروا ان ابونمون، سورتو حاولوا تبارطاجيو الفيديو هذايا وماكسيموم مع اصحابكم باش هكذا المعلومه هذه تتنشر، لانه بزاف لي بودكاستر بزاف لي يوتيوبر قاعدين يحطوكم في حوايج سي دو نيمبورت كوا. انا كي رحت لايدرنا مشيت نورمال، واحد ما فيريفاني، واحد ما كونترولاني، واحد ما ديرونجاني، لانه الهيئه لو كومبورتمون تاع الانسان، نظره الانسان، طريقه المشيه تاع الانسان يلعبوا دور انه لا بوليس ما تجيب لكمش النش. دونك كالعاده معكم منى المره هذه من اسطنبول، نقول لكم تهلاو لي في روحكم خاتي والى اللقاء.